أهلا وسهلا بكم. معاكم مرة أخرى الدكتور أيمن عايش في هذه الحلقة. طبعا راح نتكلم عن سؤال محير يحير كثير من المهندسين الصوت وكثير من الناس. أي قياس، أي ميتر أعتمد في قياس علو الصوت؟ وفي ضوء التكنولوجيا الحديثة والبلاجنز الكثيرة اللي طلعت، كثير من الناس صار عندهم ارتباك أو إيش بالضبط المطلوب، يعني إيش نتابع، يعني ما هو يقولوا مرة بيك مرة، فصار عنده نوع من أنا يا سيدي في هذه الحلقة راح أبسط لك الأمر جدا ببساطة وأريحك تماما من هذا الموضوع. أول شيء استعنت في بلجن شامل، أعتقد أني حكيت معه يعني عنه قبل هالمرة، اللي هو من شركة IK مالتي ميديا. طبعا TR5 اللي هو البلجن اسمه ميترينج أو ميتر، موجود ضمن قائمة المايك. حكينا عن المايك احنا، هو ضمن القائمة هاي. كيوبيس تجده في أذر فولدر اسمه أذر، تجد داخله. المهم، في 3 أنواع رئيسة من الميترات، والصديق طبعا الغالي على قلبي الأستاذ فايز صداوي حكى عنهم بطريقة علمية، لكن أنا بدي أتوجه بطريقة أبسط شوي، تطبيقية. مش راح أدخل في الديب شوية، ولكن هو ما شاء الله دخل في هذا الموضوع. أنا بدي أريحك بس فقط من السؤال المحير، أي ميتر أعتمد؟ بس ببساطة. طبعا زي ما أنت شايف، إذا شغلت هسه طبعا حاطه بالماستر عشان أميز الميترينج TR5 طبعا، اللي هو البلاجن اللي حكيت عنه الشامل، موجود طبعا وين ما كان. هذا الكلام موجود في الأوزون، موجود في الدو الكيوبيز، وين ما كان موجود. فعندي 3 أنواع زي ما شايفين. هسه هون قراءة البيك أو الدايناميك. البيك هسه بحكي عنه طبعا. لاحظوا هون RMS، وهنا LUFS. هاي السورية هسه، هاي الديفرنس بتقيس. هذول 3 مهمين. لاحظوا هنا شو قرأ لنا؟ البيك هي بتابع فيها فوق، الRMS هاي بتابع فيها سالب 16، وعندنا السالب 14.1 اللي هو اليوفس. لاحظوا 3 متابعات في آن واحد قاعد بتابع. طيب شو اعتمد؟ اوكي، سؤال حلو. الآن نيجي لأول واحد اللي هو البيك. ايش يعني بيك؟ أول شيء عشان أفهمك، البيك أول شيء هو عبارة عن ميتر بيتابع ذروة الموجة تبعت الصوت، في لها قمة بتعلى وتوطى، هو بتابعها ببساطة في اللحظة نفسها. بعطيك متابعتها في اللحظة هاي. طبعا باخذ بالاعتبار التحويل من الانالوج للديجيتال، باخذه كله بالاعتبار هذا، وبعطيك الترو بيك اللي هو البيك فاليو. خلاص خلصنا منه. إذا هذا البيك إذا متابعة لحظية، لحظة بلحظتها للصوت، وبيسجل لك أول بأول. لذلك بسموه ديناميكية، حتى الديناميكية بتابع لك إياها. الRMS شو بيعمل؟ باختصار، بعد فترة معينة بتكون مرت عدة قراءات، بروح ببساطة باخذ مربعات ومتوسط وباخذها تحت الجذر. خلاص ببساطة يعني هيك. إذا متوسط القيم هاي البيكس بعد فترة، يعني كل 4 ثواني بيسجل لك قراءة متوسطة باختصار. طيب اليوفاس هذا قصة. هذا هو الآن الحديث الأبديت. شو اليوفاس؟ الRMS طبعا نسيت أقول مختصر للروت مين سكوير. الروت مين سكوير يعني متوسط مربع الجذري وكذا، يعني هيك. اليوفاس اللي هو loudness unit full scale. هذا القصة الآن اللي بنحكي عنها.
وحدة اليو اف اس جدا مهمة يا جماعة، وقصتها حلوة. انه اجت فترة على مهندسين الصوت في اذاعات المختلفة وقالوا يا عمي احنا معتمدين على البيك اللي هو فيه فوق والارمس، وصارت ليفلات الصوت في اذاعة سين غير عن صاد. يعني ليش هيك؟ ليش ما نوحد الامور ونخليها ثابتة؟ فطلعوا اليو اف اس ببراعة صراحة، لانه مبدأ عمله جميل جدا. اللاودنس يونت فول سكيل طلعوه بدل من ايش؟ بدل من ارمس ولا. فمبدأه كالتالي، مبدأه انه بياخذ بالاعتبار الترددات واستجابة الأذن البشرية لعلو الصوت. مش فاهم؟ طيب بس أفهمك. في البيز علو الصوت واستجابة الأذن، لاحظ هسا أنت اسمع صوت بيزي، علو بالنسبة إلى ذانك استجابتها زي علو صفيرة جدا عالية في الهاي فريكونسي. إذن في فرق، صح؟ هو هذا أخذه بالاعتبار، وأخذ كل هذا كامل، وأخذ التكامل لهذا الموضوع انتجريشن، وحسب المتوسط، وأعطاك قراءات باختصار. إذا أخذ موضوع التردد بالاعتبار. هيك ببساطة خلاص أعرفها. طبعا قصة المعالجة الرياضية طويلة شوي. طيب خلاص طلعوا ثوابت. طب شو الثوابت اللي طلعوها؟ حكوا لك اليوتيوب سالب 14. يا سلام، خلاص كل سالب 14 سالب 15 مش مشكلة. الإذاعات مثلا خلاص ثبتوا حالكم على سالب 23. اليو اف اس سالب 23. ومن هنا بدأت فعلا علو الصوت ياخذ وضعه في العالم. طيب يا دكتور شو اعتمد؟ ما جاوبت شو اعتمد. طيب اقول لك يا ببساطة عمي ريح راسك. البيك فقط لمتابعة الكليبينج. شو اكثر من هيك بدي اقول لك؟ فقط مراقبة ديناميكية، شوف في كليبينج ولا ما عندك كليبينج. الار ام اس معظم مهندسين الصوت لايش بتستخدمه؟ لمعايرة مايك، معايرة غرفة، معايرات. الاعتماد الكلي على مين؟ اللي اليو اف اس. والان اليو اف اس موجود معتمد في الاستوديو، وقياسات ماسترينج ميكسينج كله عليه الان. طبعا له تفاصيل كثيرة ما راح اخوض فيها، له المومنتري وله الشورت، هو كله عبارة عن فترات قياس مش اكثر ولا اقل، ما بدناش احنا نخوض فيها. والديفرنسز ما في داعي نخوض في هذه الامور. ركزوا اذا هنا هذا اللي هو البيك، وله موجود في الدو. كل اللي بيتحرك في الدو عندك بيك زي هذا فقط للكليبينج. ار ام اس للمعايرات. اليو اف اس لايش؟ هو الميكسينج والماستر اللي بتعتمد عليه. الان انا شغال على مثلا نحكي انه اغنية او اشي بخرج فيه، فبطلع هون يعني جيد سالب 14.1 يعني جيدة، نقدر نخرجها على هذا الأساس. طيب السبيكترم انالايزر مهم جدا، حلو انك تتابعه. هذا السبيكترم انالايزر عندك ممكن تتابعه ايضا عادي. هاي شغلات تكميلية يعني، اذا بتحب تتابعها تابعها، لكن هو هذا الأساس بالقياس عشان أريح ما تشتت دماغك. لا، في نقطة جدا مهمة تحت اللي هي الفيز. هلا إذا أنت بتتابع في مشكلة فيز عندك ولا تسمع في مشكلة فيز ولا ما في مشكلة فيز، بنظرة واحدة بتعرف كيف. انظروا تحت، طلعوا لي هون هذا مقسمة سالب 1 0 1. لاحظوا إنه وين الحركة كلها؟ بين الصفر والواحد. إذا بين الصفر والواحد ما عندك أي مشكلة فيز. أما إذا راحت لاتجاه سالب 1 في فيز عندك. شو يعني فيز؟ يعني مثلا الكيك يتعارض مع الكيك ثاني، يختفوا، ما تسمع صوت كيك. عرفت كيف؟ ليش؟ عشان الفيز. طب شو الفيز بالضبط؟ الموجتين بيكونوا اجت قمة الموجة على قاع الثانية، زي البحر قمة مع قاع، ايش يصير فيها؟ تتلاشى. بينما لو اجت قمة مع قمة ايش بيصير؟
بصير فيهم يتعزز. فشو بنسوي احنا؟ بنقلب البولاريتي تبعت الفيز، وهذه موجودة الحلول، وإذا بدكم شرح عن هذا الموضوع بنشرح. موجودة معروفة بالاستوديو إنه أنا بقلب الفيز وبنهي المشكلة. تمام؟ بقلب البولاريتي عفوا تحت الفيز. ايش يعني البولاريتي؟ بخلي القمة قاع والقاع قمة، بقلب الموجة بلفها حول محور اكس 180 درجة، فبقلب البولاريتي، فبصير عندي هنا الفيز كويس. الآن هذا في التي ار 5 الميترينج، هذا موجود الفيز بين الصفر والسالب واحد، موجب واحد عفوا. إذا بين الصفر والموجب واحد ما عندك مشاكل فيز، إذا راحت للسالب واحد بصير مشاكل فيز. في بعض الأجهزة لا، الفيز كيف بقيسوها؟ بتطلع هنا زي سبيكترم عندك من 45 إلى سالب 45 الزاوية، زاوية الطور الفيز أنجل بين 45 والسالب 45. إذا هي بين محصورة بين 45 والسالب 45 ما عندك مشكلة. إذا زادت معناته عندك مشكلة فيز. أو بين الصفر والواحد ما في مشكلة زي هنا، أما إذا للسالب واحد عندك مشكلة فيز لازم تحلها، لازم تحلها. هسا أنا وأنا عندي ما شاء الله ما في أي مشكلة فيز، أمور طيبة والميترات موجودة. يعني هاي حبيت أنا أحكي بشكل عام بدون ما تشتت حالك يا أخي الكريم. تجيب زي هذا البلجن ببساطة، حطه قدامك وتابع. بيك للكليبنج أول واحد. RMS خلي ما بدك إياه هسه، انسى. لا معايرات لا شيء، انسى. خليك على الإليافس. لاودنس يونت فول سكيل خليك عليه. راقب هذول ثلاث بس، يعطيك العافية. والفيز من مرة تحت بطريقك. السبيكترم بفيدك كثير، على الأقل بتشوف إنه وين معظم الترددات موزعة. تاخذ فكرة وين معظم الترددات موزعة. يا جماعة يا ريت لو تنتبهوا على سبيكترم انالايزر. هذا العلو، هذا علو الصوت، محور صاد يعبر عن علو الصوت. هذا تردد معروف. لاحظوا هنا التردد هذا علو زي هذا ولا في اختلاف؟ فهمتوا شلون القضية في علو الصوت؟ لاحظوا، انتبهوا إلى كل تردد له ارتفاع مختلف. الارتفاع قلنا علو الصوت، فكل تردد يختلف عن الثاني. واضحة الأمور. وبالتالي أخذ هذا اليوفاس بالاعتبار وجمع لك إياه. البيك شو بيعمل؟ القمة هاي بتابعها طالعة نازلة، شوف بتنزل معها بطلع، بس لا اللحظة هاي باخذ كلهم مع بعض هيك قراءة كاملة. يعني المشكلة قراءة عمياء يعني في اللحظة هاي بصراحة. والRMS نفس العملية، باخذ كل فترة يعني بيجي بعد دقيقة بعد 5 ثواني بروح باخذ متوسط 4-5 قراءات بيكات وبعطيك المتوسط. فعشان ما تدوش حالك زي ما حكينا آخر مرة بحكي، كليبنج للبيك والإليفاس هو الأساس في القياس. اللاودنس يونت فول سكيل. كان معكم الدكتور أيمن عايش. يا ريت لو تتفاعلوا، المشاركة بتهمني، التفاعل في هذه الحلقة جدا مهم. وما تنسوا السبسكرايب والمشاركة، وأشكركم شكرا جزيلا.